طلعها من قبرها عشان يتوجها ملكة. دي حكاية إينيس دي كاسترو. في القرن ال14 الأمير بيدرو في البرتغال وقع في حب وصيفة جميلة اسمها إينيس. جميلة وذكية، عينيها مليانة سحر. حبهم كان سر الكل عارف، لحد ما الخبر وصل لباباه الملك ألفونسو الرابع، اللي شاف إن العلاقة دي خطر، لأن إينيس كانت من عيلة كبيرة، ولو جوازهم تم كانت السياسة هتتلخبط والتحالفات هتتغير. الملك ابتدى يحذر ابنه، والأمير اتحداه. في لحظة قسوة ما تتصدقش الملك أمر بإعدامها وهي لسه صغيرة. الأمير بيدرو شاف حياته بتنهار، قلبه بيتقطع، كتم النار جواه. وبعد سنتين الأمير بيدرو بقى ملك، وهنا الحب اتحول لهوس، والهوس اتحول لجنون. بيدرو أعلن للعالم إنه كان متجوز إينيس في السر قبل ما تموت، وإنها الملكة الشرعية. لكن ده ما كفهوش، طلع جثتها من القبر ولبسها فستان ملكي وحط تاج على راسها وقعدها على كرسي العرش. القاعة كلها وقفت مذهولة، ريحة الموت في الجو والتاج بيلمع فوق الجمجمة. بيدرو بعينيه المجنونة وصوته اللي بيؤمر من غير نقاش قال لكل اللي في القاعة: انحنوا وقبلوا يد ملكتكم. النبلاء والناس في القاعة ما كانش قدامهم اختيار، واحد ورا التاني واقفين ورا بعض عشان يبوسوا ايد عظم الملكة. ومن اليوم ده والناس كلها كانت واقفة مذهولة من المنظر. ودي كانت حكاية الملكة إينيس، اللي دخلت التاريخ مش كوصيفة ولا حبيبة، لا، دخلت التاريخ كأول ملكة بعد الموت. مش تتابعيني في بطلة الحكاية عشان كل واحدة عندها حكايات تستاهل تتحكي.